السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين المتبعات المتبعين؟ وان شاء الله تكونوا مزيانين وعلى خير وبخير. جيت هاد النهار ندير معكم واحد الحلوة اقتصادية وزوينه غير بجوج بيضات بدون زبدة. ان شاء الله عندنا معكم المقادير. عندنا واحد جوج بيضات. بسم الله، توكلنا على الله. هاد الحلوة راه زوينة وكتجي اقتصادية وسهلة للقهوة ولا للشاي ولا. عندي هنايا 125 غرام ديال السكر كلاصي، نطربوه شوية. بغيتو ديروا سنيده ديروها، انا غير هاد السكر كلاصي كيجيني شوية ساهل دغيا كيذوب، ماشي بحال السكر سنيده. عندي هنا كاس ديال الزيت، عندي جوج معالق ديال المربى ديال المشمش، ديال المشماش، مشمش يا مشموشه ديال الاكل ديال الحلويات. ديروا جوج القاصح. عندنا واحد دانون نكهة البنان، اللحسوه 50 ريال. نخلطوه جيدا. عندي هنايا قشر الحامض، قشرة الحامض، نكهو باش ما بغيتو، بالبرتقال، قشرة البرتقال ولا بالفاني. المهم بالحامض كتجي زوينة قشرة الحامض. عندي هنا الطحين، عندي كما كيقولوا عيننا ميزاننا. درت الطحين ديال الحلوة. نخدمو المعقول. انا دابا غنخلط تنحصل على القوم اللي باغية. لاحظوا معايا الاخوات، وشكرا الاخوات ديالي والاخوان حيت كتتابعوني، كنشكركم بزاف بزاف. الله يرحم لكم الوالدين ويكثر خيركم ويخلي لكم وليداتكم واللي عزيز عليكم. كنشكر كاع الناس اللي كيتبعوني فيما كنتو، داخل المغرب او خارج المغرب. شكرا لكم بزاف والله. نجمع العجينة ونرجع معكم. هانتوما الاخوات ديالي، الاخوات الجميلات، العجينة ديالي راها طرية ماشي قاصحة. هانتوما يا الاخوات راها طرية ماشي قاصحة. هذا هو القوام اللي حصلت عليه. كما كتلاحظوا معايا راها جات زوينة وغزاله، طالعه منها شي ريحه من الزينات. الاخوات ديالي دابا راني شعلت الفران ديالي باش ان شاء الله يكون سخون. دابا غنبدا معكم بسم الله. عندي هنا سكر كلاصي، نتوما عينكم ميزان، عينكم من زيانكم زعما كاين على حسب نتوما شحال بغيتوها، واش صغيرة ولا كبيرة. المهم كل واحد والقياس ديالو، يدير القياس ديالو ماشي مشكل. بحال هكا نكورها، جينا غزاله رطبه على مزينات. يا الاخوات، يا الاخوات، يا الجميلات، يا الاخوات، يا الحبان، يا حبيباتي. ايوا خوتي ما تنساوناش، ديرونا متابعه، الله يجازيكم بكل خير ان شاء الله، ويرحم لكم الوالدين ويخلي لكم وليداتكم واللي عزيز عليكم واللي والديه ميتن، الله يرحمهم ويوسع عليهم في هذا النهار ويجعلهم ان شاء الله يكونوا من اهل الجنة. دابا الاخوات ديالي ندردر نمرمد هادو في سكر كلاصي، ولا ندردرهم ولا نمرمدهم على حسب كل واحد كيفاش كيبغي. بحال هكايا نغطسوهم مزيان مزيان. الحلوة راه كتجي زوينة وغزاله تبارك الله ما شاء الله. نضغط عليها غير شوية هكا، غير شوية. انا الاخوات غنكمل معكم بنفس الطريقة حتى نسالي ونرجع معكم. الاخوات الجميلات كما كتلاحظوا معايا ساليت هاد الطبيصيل ديالي الاول. دابا انا راني كنت مشعله الفران ملي بديت نكور هادو، انا شعلت الفران. دابا مشعله من تحت ومن الفوق، غنطفي عليه من تحت وغنخليه غير من الفوق حتى يبدا يتشقق ليا، عاد غنطفي الفوق ونشعل لتحت حتى يتحمروا ليا شوية من تحت، يذهبوا ليا، عاد نولي نكملهم بالطياب من الفوق ان شاء الله. الاخوات الجميلات ديالي، ها الحليوات ديالي وجدات تبارك الله، دغيا وجدت على ما جمعت الكوزينة داك المعنات اللي خدمت بهم دغيا وجدت. القسم دغيا كتوجد هاد الحلوة، كتجي زوينة بحال الحلوة المعلكه. شوف شوفوا تبارك الله، شوفوا الاخوات، شوف شوف كتجي غزيوله وفنيونه وظريفه كي الخريفه. ها نتوما كتجي زوينة تبارك الله وهشيشه. راه نسيت ما قلت لكمش الفرن شحال شعلت له، درت له 180 درجه كما قلت لكم في الاول، شعلت عليهم من الفوق حتى بداو يتشقوا ليا، عاد هبطتهم لتحت وشعلت عليهم من التحت. ايوا هكا كملت الطياب ديالهم الطبيصلات ديالي بجوج. شوفوا تبارك الله كيفاش جا زويون، كتجي تقريبا تجي بحال الحلوة المعلكه والله الا تبارك الله. اش غنقول لكم، ها نتوما، ها نتوما، ها راه عاد باقا سخونة تبارك الله، كتجي زوينة وغزاله. ايوا كنتمنى منكم اخوتي دعمونا بواحد ال like و abonner واشتراك وتضغطوا على الجرس باش فضلا ليس امرا باش يوصلكم كل جديد. ومرحبا بكم عندي، اللي ما مشتركش يشترك مرحبا به، واللي مشترك كنشكرو بزاف بزاف، واللي كيدير لي متابعه كنشكرو بزاف بزاف. ايوا هو هذا خوتي، بالسلامة عليكم.